صباح الخير. صباح النور. في حاجة؟ أنا عايزة أتكلم معاك شوية. اتفضلي. مختار، أنا كنت عارفة قبل ما أي حاجة تحصل بيني وبينك إن أنت إنسان لعبي وبتاع ستات ومقضيها يمين وشمال، بس ما كنتش متخيلة أبدا إن اللي بينا ينتهي بالسرعة دي. ممكن ما نتكلمش في الموضوع ده؟ آه ممكن. مختار، أنا كل يوم بحاول أقنع نفسي إن إحنا صحاب، لكن ما قدرتش. ممكن لو سمحتي ما نتكلمش في الموضوع ده. ليه يا مختار؟ عشان أنا مش عايز أزعلك. ليه؟ هو أنت ما كنتش مبسوط وأنت معايا؟ كل حاجة، أنا حتى مش عارفة كان إيه كل حاجة بينا. أنا كل اللي أنا عارفاه إن أنا كنت مبسوطة. للأسف كنت مبسوطة وأنا معاك. أنا عملت معاك حاجات عمري ما عملتها مع حد تاني. اسمعني، أنا عمري ما اتأخرت بره بيتي وشربت وثقت فيه. مروة، اللي حصل ما بيننا ده شيء عادي جدا بيحصل في كل وقت على طول. لا، أنا مش كول قوي كده زيكم. يا مروة، إحنا اتنين أعجبنا ببعض زي ناس كتير، قربوا من بعض، انبسطوا شوية وخلاص كل حاجة بيروح لحاله، والله أعلم جايز بيتقابلوا تاني بعدين. إيه بدري يعني بتحسب؟ أنا ما صدقتش لما قالوا لي إن في ايه؟ مفيش حاجة، غمضي عينك. فتحي. انت ما بتحرمش؟ انت رسمتني كم مرة؟ لغاية دلوقتي؟ 11. حلو، عجباني، احلى مني. مش حقيقي، الأصل أحلى. وبعدين معاك؟ إحنا مش اتفقنا؟ اتفقنا على إيه؟ إني هقعد أحب فيكي كده عمال على بطال لغاية لما تغيري رأيك. مختار، إحنا بجد لازم نتكلم في الموضوع ده. أنا بتكلم بجد. أنا عارفة أنت بتفكر في إيه وحاسة بيك، بس عشان خاطري يا مختار ما تخلينيش احس بالذنب ناحيتك. خلاص بسيطة، ما تحسيش بالذنب. ما انت بتعمل كده على فكرة داليا. اي واحد بيحب واحدة بيبقى نفسه يوري لها قد ايه هي مهمة وقد ايه هي على باله، علشان يمكن في يوم تحسي بيه. ايه اللي انت بتعمليه ده؟ يا ست فتونة عقلي، الواد كده هيموت في ايدك. غوري يا وليه بره. شاهين ملوش دم. غوري لغزك بالسكينة. انت بتعملي ده كده؟ الواد هيفطس في ايدك، ارحميني. غوري يا وليه. حرامي اسود. ما تخافش، استرجل ياض وانشف كده. امك هي اللي واطيه، عايزه تحبسني في البيت ده، عايزه تقعد تتفرج عليا وانا متشوهه. هقتلها، فاهم؟ الو، ايوه فردوس، مالك؟ في ايه؟ ابني. مالك؟ ابني. داليا، داليا، thank you.
ما تقول يا نهار اسود ازاي؟ استني سيبي الوقت يفتح حرام عليكي. سكينة انا هخرجك من هنا والله العظيم لا خرجك. انتي كدابة. لا مش كدابة. انتي كدابة وعايزة تحبسيني هنا عشان تتفرجي عليا وانا متشوهة. والله العظيم هخرجك حرام عليكي. امشي بره غوري. انت شايف بحبك يا فتون حرام عليكي. يا حبيبي امشي يا غوري. مختار الولد يا مختار. امشي يا بنت غوري بره. يا مجنونة يا بنت الكلبة هتذبحي الولد حرام عليكي. سيبيني معاها هاني البوز. غوري انت كنت تقدري ترفعي عينك فيا. طب انا هخرج من هنا وهجيب علي يشعرك نصين وهجيب راشد واقول له على عملتي فينا. انا عارف هي عملت ايه. ايوه عارف. انا فاهم كل حاجه يا فتون وحاسس بيكي. داليا مجرمه موتت مراد صاحب الفيلا دي. ضحكت عليه واتجوزته وخدت كل فلوسه. دي مكانها في السجن. ايوه انا كان لازم ابلغ عنها بس ما قدرتش علشان بحب الولد ده ومش عايزه يتاذي. وانا متاكد ان انت كمان بتحبيه. ايوه انا بحبه. اه عايزه ايه؟ اصلك انت مش فاهم حاجه. الوليه دي حبساني هنا عايزه تقعد تتفرج عليا وانا متشوهه. انا عايزه اخرج. مال وشك انجزاء الامر دي تعويره بسيطه هتروح كمان كام يوم. واذا كان على خروجك من هنا ده طلب بسيط. بجد انا هخرجك من هنا. ازاي؟ انا اللي بدفع لكل الحراسه اللي هنا. هقول لهم سيبوني بس سهل جدا. يلا يلا عشان تلبسي احلى فستان عندك هخرجك خروجه تنسي الدنيا بعدها. يلا سيب السكينه دي. يلا عشان نخرج. يلا هنخرج خلاص. يلا تعالي هنسيبه مين؟ ايوه حبيبي مش هرحمك على اللي عملتيه. سامع؟ مش هرحمك يا فتون. يلا يلا عشان تغيري عشان نخرج. انا هغير وارجع لك على طول. انا مستنيكي.